اجيت تفاجأت بدهان الحيطان، فرق معنا كثير. البلاط عندنا فرق كثير كمان، يعني بين اول كان بلاط كثير تعبان. الاناره كمان فرقت معنا كثير. المي السخنة للغرف كمان هي شغله ريحتنا النا. عندنا التهوئه كمان كنا نعاني مشكلة كبيرة بالتهوئه. الحقيقة اول ما فتت تفاجأت بهالتغييرات هي اللي صارت، لانه ما كنت متوقع هيك شيء يصير بهالسرعه هي. يعني الحمد لله وضع نفسيته الواحد هلا صار يفوت مرتاح، وبنشكركم على جهودكم. السجون اللي احنا والصليب الاحمر عم نشتغل فيهم سوا هن 7 سجون. حاليا صار معمول سجنين، سجن حلبة وسجن بعلبك، لحتى تتنفذ وفق المعايير العالمية للسجون. يعني السجين وقت بيكون محطوط بوضع وما عنده الا 4 حيطان حواليه ووضعه منه مرتاح نفسيا، بيؤدي الى مشاكل، وهيدا السبب الاساسي فيه هو الاكتظاظ، الاكتظاظ في السجون اللبنانية. ليه المي بتعود تكفي؟ ليه الصرف الصحي بتعود تكفي؟ الكهرباء، الطاقة الكهربائية بيصير فيها مشكلة.